المعلم كالوش اللي انت خلصت عليه، فاكر؟ تعالى لي جولة. ده انا مش هسيبك يا بليلة. ابني اوعى من على ابني. ايه ده وانت بتضرب ابني؟ ايه ده وانت ابوه؟ لا بقى انت عايز تتضرب. خليك هنا يا ابني عبال بس ايه محاربه وهديه على الكوبري، وانت خليك هنا عبال ما حارب الراجل الزفت ده. يلا جاهز؟ ايوه انا جاهز. خد انت كمان. ايه ده انت عملت كده ازاي؟ عارف عملت ازاي؟ عشان عاشقوش. شعرك منكوش. يلا بينا نمشي. يلا بينا. الذين بتضربوني اقصد مش عارف اتكلم فاكر زوري. يا ابني انا رحت عند الدكتور بيقول لي انت اعمى. ما تقولش على نفسك كده، يا رب تخس. يا رب تخس. لا عايز يا رب تخس.